شلونكم؟ ان شاء الله زينين. شو مسوين؟ انا ماما السوبر مولي، رجعت من جديد مقطع vlog جديد. اليوم حلقتنا زيارة كربلاء وشريفة بنت الإمام الحسن. ان شاء الله نزور وندعي لكم. عصور بين الحرمين، الإمام الحسين وأخيه أبو الفضل العباس. ان شاء الله ينال اعجابكم. الذي يعتمد على المراقبة والملاحظة، فلا يمكن رسم علاقة سبب ونتيجة بين تناول الأسبرين والحد من خطر الوفاة. يلا ماشيين. لا، هسه شنو؟ جاي تستاهل حزن يا حسين ونياح ودمع يجري. اقسم بالشرف والدين، والله اقسم بالشرف والدين، باقي على العهد وياك. ما دار الزمن واندار، انصب مأتمي وعزاك. ولا وسط اللحد مدفون، هملتم ونوح هناك. والعيد ما تدق لحسين ما نتصافح وياها. عيد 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 ما تدق لحسين. ماكو هذا الميزه. محل التراب والطين. شلونكم شباب؟ استويت طبيت للبيت، والله تعبان. دعينا لكم بالصحة بالعافية والتوفيق ان شاء الله. اذا عجبتك الحلقة سوي like، اذا ما عجبتك الحلقة سوي dislike، ولا تنسى الاشتراك بالقناة. اذا انتم ما مشترك بالقناة اشترك و subscribe، واشوفك ان شاء الله بمقطع جديد. بس ان شاء الله. الحلقة راح تجي راح اسويها تحشيش، يعني ورا هذا الفيديو راح اسوي تحشيش. والسلام عليكم. أعجبك الفيديو؟ لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.